خابر كبعداه بعد سابع سمع عن المنية. علي وسفه بن ملجم يا ضرباك الجرح حين يسد بسم، يا ضرباك الحسن ترضى سبع بيهم، يضر باك وهو تسان حامي الدين كله اذا يجبر يصيح الجيش. علي وسفه بن ملجم يا ضرباك الجرح هين يسد بسم، يا ضرباك الحسن ترضى سبع بيهم، يضرباك وهو كان حامي الدين كله اذا يجبل يصيح الجيش. كلاهم ضرب كرار هو وصاح كلاه شلون ومجاب الاله هاي وعين على اليتامى اشكت، اله هاي ساعة موتي قربت بل الا هاي وحاير على اليتامى من يداري يسأل بعلمي بيكم، من يداري دار الجنة انا ومن يداري واروح عن يم رسول الله ونبيه. على جفوف الشمس شمرة حبال الليل، على جفوف الشمس شمرة حبال الليل، وعلى درب الهوى كان السهم ذكرى زينب بالطفوف وفزعت عباس، اجاها القمر فارس والهوى المهرة، وجتها الدنيا تزحف يم جدمها تدور، تدري بروحها وي زينب مقصرة، تفك باب الخيم، تفك باب الخيم تشتم عطر عباس، ترد الروح ليها وما يرد ذكرى زينب واللي يمرها يمر بلف عباس اللي هو لا يغر زينب ما ظني عبره. يتوضى الدرب وش زينب كان اذا بالصبخه سحقت تنقلب خبره، اذا بالصبخه سحقت تنقلب. وللأحداث الأخيرة التي واجهت وطننا العراق، ربي إن شاء الله الحفظ والأمان والصون. أنا اللي ما أخذت عطوة بساعة جيب الثار، أنا اللي ما أخذت عطوة بساعة جيب الثار، أنا أشرب رصاص بحلق فنجاني أطب فيها وأدق إيدي بنهات القاع واشلع مستعاها بزوج شراني، ترى تبقى تهلهل ساعة التخطاف تربات الجنوب وهيج رباني تحت جدام احط سعود وال سعود وعار على اللي يقول بيوم جيراني، تحت جدام احط سعود وال سعود وعار على اللي يقول بيوم جيراني، قبل ما اديت ايديك وقلنا عد عيناك وتسيح تفضل من بعيد بيباني، اذا حسبالكم غابه وتريد سباع ترى احنا اسود وصرت غزلاني، امس صرت دول وفضل هاي القاع، امس صرت دول وفضل هاي القاع، ترى هاي دولكم كلها قيعاني. ولك انا العراق وانت صم تراب، اول ما صرت ادم تلقاني، ترى بدم الشهيد تغسلهات القاع، ترى بدم الشهيد تغسلهات القاع، ومن قد مستحاها وما تلقاني، ومن قد مستحاها.